يشعرون من قبورهم ويعبدون مثل الجبال وقد جمعوا سبنا وقالوا لله ربهم وقنفوا وبنفقوا وقنفوا ويبنفقوا مملوءة من حياة والأقارب كمثل الجبال أقول وقنف فلنس حولا أنيك وصنفوا وصنفوا مثل أبنى فوق وكما فالبات فينادي المنادي من قبل الرحمن هؤلاء الذين يمنعون الزكاة أقول من مغني سلف منيا مغني ما سمع جوابه ولو دارته كنا فلو بلبلبا أكابوني كوي أيوة كل من أكابون بلبل كوي أكابون سيمكولي كنا كل من نوعه ولكن فالينو تصونا أني ساو والله أنا لا ترى سيني ألا ترى كان أنشأتي يقول لقوله تعالى على كما كما والذين ينفقون الذهب والفضة أقوم مرام مسنا أن ورجفنا ونوتي جرب الرابع يتوفون لنا يشارون من قبورهم يجري من أفواههم الدم أقول جمع فلوس نانينا ولغا ولك كبركم جلوب داوود كابو دابنا فاينادي المنادي من الرحمن هؤلاء الذين كذبوا في البيع والشراء أقول نوني مغير كرمك في ركننا أنيساني أبنني على جد نين أبنني كوينا ونباتا أفاني ركضا تو ونين على جد نغني كوينا كرم لا رب يقولون كسر كلوا بني دجلا ويقوم ثاني جاو ويجمعون لنا جمعون يشعرون من قبورهم كريم فقطوا أقول ولولو دوكاسا ميغابو وفنوني وهم أنت رائحة من الجيفة بين الناس أقول دوكاسا ميغابو ينابو جوا سوكاسا لا حراج جمعون جلاي دوكاسا ميغابو ينابو جوا سوكاسا ولم نغمني عمل وصوى أولي فينادي المنادي من قبل الرحمن ولو الكلام ولو المدك أقول هؤلاء الذين يكتمون المعاصي خوفا من الناس ولا يخافون من الله أقول جمعوا دورنا ولو المغيي مغمني يدورو كعلى كوتاك أكلو على كلو أسينا مغمني ka alakoda sabula ni jogo nugu do bela e tambe warni ni do fe o fiti jena kelam ne edun traki na warni no be no je wala sabula o waro ke ni jena ke but everything you like you go to that jena ke fujo o fiti kana tika ko akala ma ko yamida akola harato ni go wuli musunu ni ukasa ga ro nya ko tufaso kasa ako usara de janamai taro ko tula janamai kono nambo amna ala tala kan kesi الثالث جمعوا يرانا يشارون من قبورهم مقطوع الحلاك أقول رولوا وليهم ظنهم وكلي فينادي المنادي من قبل الرحمن ولو المدد ولو المدك هؤلاء الذين يشهدون الزور أعطوهم لمغير مغمن سرور شريعك فهذا جزاؤهم ومصيرهم إلى النار أقول ربه سرعي وتعرفوا إلى الجانب يكون نقول لقول تعالى ألا كما والذين لا يشهدون الزور أني مغمن من شرور الشريعك شرور الشريعة ألا كياو ay sere ko sheria ko akasi ki dola akon sigere ndo se ko mne sigere chugo ya bla ani sahaba wa faro awilla akon sahaba ata to ga juru na juru fa awwa ako oto sahaba ma ko ma flafa alaka ani dana denya ani shahada to zuri no sere ko sheria ala kira so la ko repete to ba se to sababu ulu kama na bana fube aka msako al alakira ka tatu ako
Kake galon shere ka da bare o mo jeli mo mi ma foi ke ka da la ka ko kai galu ke wal ma kai bina ke kam ro ka frai ka ko ga da shere ka di shere ro da hara to la hara to asro ko no ke ana ala kala to ala kala to جمعكم لنا وشعرنا من قدورهم رسل لهم سنة السنة أقول جمعكم لنا وقالوا لك أبنكم قاسوا نيتولا يجري من أفواههم القيم والدم أقول نه أني بني ورزقوا ورزقوا دارا فينادي المنادي من كل رما ولول المدلل ولول الملك هؤلاء الذين يمنعون الشهادة أقول من يبغي مغني شريعة منيا وكنت سوى كم رشيري ومن يبغى أقول مغني ما سوى شري كرتا أني مغضب دلنا كولولا مارو يلا كوين كراتا أفرا كيا فانيكا باكوي تاكو كوين تاكوني أدوم كراكيتي لو كوين تاكوني wele la kirula ibura da ga ci ko kin do ko min kere nyana apo anyeka mi ma kin nyana na wani da dola mai akon ne on do wani da hara kana kan do na ne to da kana ke ndu ga bo ani ne on do ga bo da kana do فهذا جزاؤهم ومصيرهم إلى النار أظن إنه مستري وترفض لجانب من قول تعالى على ترحمة ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه أقول أكننا الشيء أكننا الدهور نمغمي الدهور إبادة القرآن المباشر سورة البقرة الثامن يشعرون من ظهورهم ناقص رؤوسهم وأرجلهم فوق رؤوسهم فينادي المنادي من كل رمى هؤلاء الذين كانوا يزنون أقول جمعكم شيئنا أولو لك أقول فينادي المنادي من كل رمى ولو لمدرك هؤلاء الذين كانوا يظنون أقول من مغيرون من جناك لا يقول الله رضو أقول فرلي أقول بأقولسان أسيب أقولسان أليس لا أقول فرطو أليس يقول يعني هو المسوكي إنا كنسل أن يقول سنة جاكونا أنني تنغى والمسوكي لا رضو إبا ولين لا رضو مغامرة كبارة والمسوكي عندي سراني وتعرف إلى الجانب المنظم على ذلك مكان ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا أقول أكنا كرا جنالا إذا جنا كرا جنين أن تعرف دودا على كفرنا كنا كأكنا كرا جنالا ما صارنا جنالا كأكنا كرا Okoro jenayere ni fem bele baron ali muhammad ta kirana ki tiga ci wal muso tige o ya sirato ka kuwenge chemanu fe o ya sirato ani ke for example ini wal muso che malanguro ni be jenayata men sirato ni awata ta ko kidi yele kana ka bo ta kikana Kiki yɔrɔ maa cɛ ala yɛrɛ k'i kan san maaw n'o tɛ kuma sɛbɛn maaw ye wali cɛ ka tigɛ ci wali muso tigɛ o ye haramu ye o tɛ bɛn silamɛya diinɛ kɔnɔ hali n'a kɛra jɛnɛbaliya kuma kɛ jɛnɛkɛlaw bɛ wuli nin cogo in de la jamakulu a kɔnɔntɔnna o saruna min kɔnɔwari so a ko jabakuru kɔnɔntɔnna ale yɔrɔ ka bɔ kaburu kɔnɔ k'o ɲɛdaw fili
dunia bere wa bo ni mamla atom na ko kono bara fale do tasmala to fayunadi munadi min qawli rahman abo ulul madala ulul madake هؤلاء الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما أقول من مغني من بيت مدينة نفوه أفعل سارك نقول من الدين يقول كل ما قربايا نهاية تلقينا تلقون دول مكمل ما سنقول ولا تلقون أقول إيه سرابي لا هذا تسمى بك يكون ولا لا قوله تعالى إنما يأكلون إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا أيوة أكرم الله وكنيسة نبي أولا نجري يوردين كما سوى قاتل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته